شاء الله تكون بخير. طبعا اليوم راح أوريكم متجر بس هي مرة ثقة، اشتروا من متجرها. طبعا قريب توصل لشحنها، أتمنى إنكم تشترون منها، وقالت إذا أحد اشترى منها راح تعطيني جودي فيديو كويس منها. هذا اسم حسابها هذا، ومتجرها رخيص يعني زين مرة حلو. طبعا هي علمكم كيف تروحوا المتجر، تنزلون تحت تروحون في فول بروفايل، طبعا ضيفوها عشان تعطيكم الحين روحوا هذه، بعدين روحوا هنا اضغطوا على هذا البيت، اضغطوا على البيت، شيء انزلوا روحوا باسس جير هذه، شيء تحصلون كل متجرها مرة يجنن. طبعا هذا اتمنى انكم تطلعون منها وبس. من هذا كان دي كانت الصورة، بس كان دي ويت بلوك، هذا تبرع وهذا ليزر وهذا ليزر حتى، وهذا تبرع بس اتمنى انكم تشترون من متجرها. وقال في دلائل، شوفوا هذا هي عطتها، يعني شوفوا هي بشتري منه وعطتها، وهني بعد فيه هي اشترت عطتها الطقم. فيا اتمنى انكم تشترون منها، يا ربكم ما تقصرون معاهم، متجرها يجنن مرة وبس.